جاء مجلس قوي، وللأسف لم تقرأ الحكومة أو السلطة هذه النتائج بشكل واضح وبشكل دقيق، بأن هناك رسالة شعبية تريد الإصلاح. الشعب يريد الإصلاح، الشعب يريد التغيير، الشعب يريد منهجا جديدا لإصلاح الكويت. هذه الرسالة الشعبية كمواطن أترجمها من خلال صناديق الاقتراع في مجلس 2020، ولكن لم تقرأ. جاءت انتخابات الرئاسة وحدث ما حدث، ولا نريد أن ندخل في هذا السجال، ولكن أيضا الأحداث التي صاحبت في مجلس أو اختيار الرئاسة في انتخابات الرئاسة أيضا أزعجت النواب وأزعجت المجلس، وجاءت مجلس الوزراء في بيان لاحق ليرحب بهذه الجلسة مما زاد من تعميق الجروح. خطأ ثاني ارتكبت الحكومة في قضية انتخابات اللجان، لجان مجلس الأمة، وهو المطبخ الحقيقي أيضا لعبت الحكومة في هذه الانتخابات دورا سلبيا، ولم تجعل أو هؤلاء النواب يختارون اللجان الصحيحة. النتيجة استمرار خاطئ لمنهج خاطئ لطريقة خاطئة من الحكومة في التعامل مع مخرجات الصناديق البرلمانية، تعامل الحكومة وعدم قراءة دقيقة للنتائج الانتخابية.